السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هاد لا فيديو غادي نشوفو كاين لا كونفيغوراسيون لانستالاسيون لا كونفيغوراسيون ديال لو سيرفور تاع اتش سي بي. دونك اول حاجة نجي نانستالي لي باكيج ديالي. ندخلو المود روت. دونك الباكاج انا حاط لي باكاج هنا في البيرو عندي. دونك غادي ندخل للبيرو، ندخل للدوسي اللي سميتو باكاج، نديرو ls نشوفو شنو كاين فيه. فوالا هاد لو دوسي باكاج هادو هما لي سيرفيس اللي كاينين فيه. انا باغي نخدم اليوم على دي اتش سي بي. ندخل سيدي دي اتش سي بي ls اي فوالا هادو هما لي باكاج اللي كاينين عندي فيه. دونك نجي نانستاليهم. لا كوموند باش نانستاليهم هي rpm تيري اي في اش. وكنجي كنكوبي هذا هنايا، ولا هي كنكتب دي اتش سي بي طابيلاسيون 4 طابيلاسيون وندير اونطري. فوالا الباكاج الاول راهو تانستالا. دونك نانستالي الثاني. سي بون لي باكاج ديالي راهم تانستالاو. دونك لا كوموند باش كنفيريفي هي rpm تيري كيو بايب grep تي اش سي بي. اي فوالا هنا كنقول ليه بانه هنا في هاد لا كوموند هادي كتعني انه يفيريفي ليا لي باكاج ديال تي اش سي بي. يعني تي اش ملي كندير جريب كنحدد ليه ديال تي اش سي بي بوحدهم وكيطلعهم ليه. فوالا هما هادو بجوجهم راهم ديجا انستالينا. دونك ندخل الفيشي تاع الكونفيغوراسيون vim slash etc dhcp dhcp d.conf. دونك اول حاجه كنجي كندخل كنلقى الفيشي ديالي فيد وفيه هاد لو شومان. الا دخلت غادي نلقى فيه لا كونفيغوراسيون او لا لي بارامتر اللي انا غادي نحتاج في هاد الفيشي هذا. دونك عندي جوج حوايج، يا اما ندخل لهاد الفيشي هذا ونكوبي منه هذوك لي بارامتر اللي فيه ونجي نحطهم هنايا ومن بعد نموديفيهم، يا اما انا نكريهم. دونك في كلتا الحالتين راهم صامارش. دونك انا في هذه الحاله تاعي راه ديجا انا كريتهم، ها هما كاينين عندي هنا باش نربحوا الوقت. هادو هما لي بارامتر اللي كنحتاجو. دونك يا اما احفظوهم، الا ما كنتوش باغيين تحفظوهم باغيين غير تكوبيوهم، دونك كنجيو ونديرو حنا بطريقه كلاس. نجي ناخذ هاد لو شيما هذا، ندير ليه كوبي. سي بون نخرج من هاد الفيشي هذا وندخل لهاد الشيما اللي انايا كوبيتو. فوالا ديال لا كونفيغوراسيون اللي انا غادي نحتاج. دونك يا اما ندخل ليها بفيم يا اما ندخل ليها بجي ايديت. فوالا هي هادي. دونك نجي نكوبي من هنايا سي بون كوبي لا كونفيغوراسيون كامله. كنترول سي. نعاود ندخل الفيشي دو كونفيغوراسيون ديالي. سي بون ندير اي انسيرسيون ونكولي هذاك الشيء اللي انايا كوبيت. دونك فوالا لي بارامتر ديالي هما جبتهم. وكنجي من الاول من اوبسيون، دومين نيم، وكنجي كندير لو دومين ديالي هنايا. كنسوبريمي هادشي اللي كاين عندي هنايا وندير الدومين ديالي. نخدمو على نديرو سيمو بوان لان بوان فيرغول في الاخر. وإلا كانت عندي هنايا دياز كنحيدها. دونك إلا كانت دياز راه لا لين ما كتقراش كتسمى كومونتير. هنا نجي نعطي لو نوم ديال السيرفر. تندير لو نوم ديال الماشين هوست نيم اللي عندي انايا سيرف 1 كيف خدمنا عليه في لا فيديو الاولى. سيرف 1
بوان، وكنديرو الدومين ديالنا سيمو بوان لان. كنجي لهنايا الديفولت لاست تايم كنخليها هاد 600 هادي، وحتى الماكس ليزيست تايم دونك تنخليها حتى هي 7200. وهادي بالنسبه للديفولت لاست تايم يعني لا ديغي دو باي اللي كتكون باغ ديفو، والماكس ديالها اللي هو 7200. يعني باغ ديفو كتكون 600، والماكسيموم اللي كتقدر توصل ليه هاد لا ديغي هادي هي 7200. دونك كنجي كنحيد لهم دياز الى لقيت دياز هنايا، كنجي كنحيدها لهم، كنجي كنقلب على دي دي ان اس، فوالا ها هي، وكنحيد ليها هاد الكومونتير هذا، نحيد ليها الدياز. هادي كتعني لا ميزاجور ديناميك، كنديرو فيها نون، يعني كنخليوها هكذا. كنجيو للسابنيت، كنعطيو هنايا لادريس ريزو 192 168 1 0. النت ماسك 255 255 255 0. وكنجي كنحيد ليها الدياز هادي باش ناكتيفي هادو كاملين، كنحيد لهم هاد الدياز. بالنسبه للرينج هنايا لادريس ريزو، يعني كيف ما شفتوا في الفيديو اللي قبل، لا ماشين عطيناها 192 168 1 3، يعني الانترفاس او تي اش 1 عطيناها 1 3. دونك الريزو ديالي غيكون هو 1 0. نعطيه هنا الرينج ديالي، يعني لا بلاج دادريساج اللي غادي يخدم بها هاد السيرفر تاع اتش سي بي. دونك 192.168 نعطيه من واحد، يبدا ليا من 1 10، يعني كيفرق لي زادريس من 1 10 حتى نخليو حتى ل 21. بالنسبه للاوبسيون راوترز نعطيوه الباسريل ديال الروتور، يعني في حاله الا كنا خدامين بروتور، يعني الا كنا بغينا نديرو واحد الروتور نديرو ليه الباسريل ديالو. دونك الا ما كناش خدامين بروتور ما نحتاجوش. 192 168 1 1 بوان فيرغول. ملي يطلبوا لي غير دي اتش سي بي، دونك هنايا لا كونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي راها ديجا كملات. كنديرو ايشاب دو بوان دبل في كيلو، وكنجي كنروديماري السيرفيس ديالي، سيرفيس دي اتش سي بي دي ريستارت. اي فوالا السيرفيس ديالي راهو تروديمارا. دونك دي اتش سي بي ديالي راهو تروديمارا. نجيو نديرو واحد ليسي مع واحد لا ماشين هنايا اكس بي. دونك نجيو نعطيوها نديرو لها في لا كونفيغوراسيون انها تاخد لادريس اي بي اوتوماتيك، يعني باش تاخدها بدي اتش سي بي. دونك نديرو بروبريتي سي بي اي بي، نديرو هنا اوبتونيغ اون ادريس اي بي اوتوماتيك، يوصي هنايا اوكي. دونك كيف ما شفتو في الاول كان واخد 1 4، يعني 192 168 1 4. دابا غادي نعاودو نشوفو شحال غادي ياخد. فوالا ها هو خداها. دابا سيفيكس دي ان اس ها هو راه خدا سيمو بوان لان، يعني لادريس اي بي اللي خدا هي 192 168 1 10، يعني خدا الاولى في ديك لابلاج اللي حنا عطينا. والماسك اللي هو هذا 255 255 255 0. والباسريل يعني الباسريل او لادريس تاع الروتور اللي هي هذه 192 168 1 1. دونك حنايا بالنسبه للدي اتش سي بي سي فين، يعني لا كونفيغوراسيون ديالته حتى لهنا راها سالات. بالنسبه لا باغي نفيكسي واحد لادريس اي بي او نفيكسي هاد لادريس اي بي 10، تاخذ هاد لا ماشين هادي، يعني تكون ليها فيكس، يعني من تطفى لا ماشين وتعاود تشعل تاخذ ميم ادريس، ما تاخذش عاوتاني ادريس واحده اخرى من لابلاج. دونك اشنو كندير، كنجي كناخذ لادريس ماك ديال هاد لا ماشين هادي. دونك هادي هي لادريس ماك ديال هاد لا ماشين هادي. غادي نجيب نرجع للفيشي دو كونفيغوراسيون ديالي،
ميم فيشي دو كونفيغوراسيون اللي كنا فيه ديال تي اتش سي بي. انسيرسيون تنكليكي على اي. دونك كنزل حتى لهنايا. دونك حتى كنلقى هوست. فوالا ها هي. دونك كنجي كنحيد ليها دياز. هي هادي نجي نحيد ليها دياز. وسي هادي وسي هادي. دونك كنجي قدام هوست كنعطي لو نوم دو ماشين، لو نوم ديال الماشين كليون، نعطيو نسميوها باغ اكزومبل اكس بي. دونك هنايا بالنسبه للهارد وير ايثرنت كنعطي هنايا لادريس ماك ديال الماشين اكس بي. بالنسبه للماشين اكس بي اللي عندي قلنا هنايا كتكون سيباري بواحد التيري، يعني اشنو اللي عندي هنايا. وفي لينكس كتكون سيباري بدو بوين. دونك انا نجي ونديرها سيباري بدو بوين. دونك double 0 سي 29 36. نجي نطابيها هنايا في ماشين فيدورا. دونك شحال قلنا double 0 2 بوين 0 سي 2 بوين 29 2 بوين 36. دونك فوالا راني درت لادريس ماك ديال الماشين اللي انا باغي نفيكسي ليها لادريس. دونك كنجي هنا وكنفيكسي لها لادريس، كنعطي لادريس اللي انا باغي نفيكسي ليها. دونك فيكسيد ادريس كنجي كنعطي لادريس اللي انا باغي نفيكسي لها 192 168 1 10. دونك نخلي لها لادريس هادي فيكس. سي بون كنجي كنونغيستري اشار دو بوين دبليو كيلون وكنعاود نروديماري السيرفيس ديالي. اي فوالا السيرفيس راه تروديمارا. فوالا هكذا كنكون فيكسيت لادريس اي بي بالنسبه للماشين كليونت. يعني ما واخا تطفى هذيك لا ماشين وتعاود تشعل كتاخذ ميم ادريس توجور، يعني ديما كتاخذ هذيك لادريس اي بي اللي فيكسينا ليها. حتى لهنا كنوصلوا لنهايه تاع هاد لا فيديو هادي، والسلام عليكم ورحمه الله.